عليكم، واش الخوت، واش la famille، كلشي مزيان؟ كما كتشوفوا الخوت، هذه المحطة، محطة طنجة المدينة هي هذه. كما كتشوفوا هذا هو la gare de train. جيت الخوت هنايا كنستقبل العروبية بصفة نهائيا الداخل كامل، حيت اليوم الاخراني جيت كنستقبلهم، حيت طنجة بلا بهم ما ساويه والو، خاوية هاد الايامات، خاوية طنجة. كما كتشوفوا الخوت la gare، ال train كيطلع خاوي كيهود عامر. كما كتشوفوا blocage ديال الناس، دي عينك شحال ديال الناس، دي عينك شحال ديال الناس نازلين. كما كتشوفوا الخوت ال train كيطلع خاوي كينزل عامر. كما كتشوفوا هذه هي المحطة د la gare. طنجة هاد الايامات كانت كتصفر، خاوية بزاف، حيت العروبية خواو والعروبيه ما عمرو شي طنجه. الصراحة جات ناقصه بزاف، الريستورات كلشي مشدود. هذوك بائع د الساندويشات في الزنقة ما كاينين شي. بالنسبة للناس ديال الريستورات كنقول لكم راه حنا ما دافعينش العجوله، حنا راه ما معيدينش بالعجوله، راه معيدينها بالقطوط. الله يجازيكم فتحوا لنا الريستورات، مطاعم، بغينا ناكلو. كما كتشوفوا العروبية اللي كيبيعوا في الزنقه، اللي كيقمروا، هذا راه ما كايناشي، خاوية طنجات، ايامات خاويه. اليوم النهار الاخراني وغدا ان شاء الله غيبداو الخدمة. كما كتشوفوا الخوت جيت نستقبل العروبية. كما كتشوفوا الخوت هاد البلاصة ديال في كيتباعوا الملابس مروه، هنا ملابس high classe. كما كتشوفوني انا خوت حدا قبالت هيلطون. طنجة وبلا عروبية راه خاوية، ما ساوية لا شيء. كنا كنخرجوا في الشارع كنجبروه عامر، كنجبروا الناس كتقمر، كنجبروا الناس كتبيع، متجولين كيبيعوا. دابا حاليا خاوية، كما كتشوفوا طنجة بلا بيهم خاوية كتصفر. والقضية اللي كنقول العروبية راه ماشي كنطيح بيهم، راه بالعكس حنا كاملين مغاربة. كما كيقولوا لنا روافه، كما كيقولوا لنا جباله، شلوح، قضية عادية ماشي مشكل. كما كتشوفوا انا في الباب د la gare كنستقبل العروبية، عزازين عليا، وهذا الشيء اللي كاين الخوت، وراه ماشي شي حاجة وماشي. شوفوا هيلطون هو هذا، انا قبلت هيلطون ها هو. وكما كتشوفوا الخوت دابا هو دخل ال train. كما كتشوفوا طنجة خاوية هاد الايامات، واستعدوا بزاف بزاف، استعدوا باش تستقبلوا العروبية، يهودوا غدا ان شاء الله يبداو الخدمة، غدا الاثنين ان شاء الله غدا تبدا الخدمة. كما كتشوفوا الخوت انا جبرتوني في باب la gare، دابا العروبية عيجيو. طنجة هاد الايامات بلايا خاوية، الغندوري خاوي، مدينة خاوية صراحة. غدا تبدا تعمر السيمانة، ابتداء من السيمانة اللي ما جات تبارك الدنيا عامرة هنايا. مرحبا بالجميع، وكاملين برانيين وكاملين مغاربة، وحنا اصلا ماشي ولاد طنجة، مجرد غير هضرة وصافي. كما كتشوفوا الخوت هذا carte touriste، اللي بغى يتسارى، اللي بغى يدور في طنجة، يتشوف المناظر في طنجة، 150 درهم تسارى مع راسك تتشبع. كتشوفوا الخوت جيتي طنجة وحرفت لك، هذا احسن اوتيل اللي شفت في طنجة وارخص اوتيل اللي كاينه في طنجة. غادي تتمتع بالعطلة ديالك في هذا الاوتيل هذا كما كتشوفوا، وارخص اوتيل في طنجة. الليلة ديالو 250 درهم الليلة. كما كتشوفوا جا مور هيلتون، la gare de train راه هو قبالتي، جا هيلتون هو هذا موراه، وهذا على الشارع على الشمال، احسن اوتيل 250 درهم. كما كتشوفوا الخوت هذه هي طنجة، هذه هي مدينة طنجة. كما كتشوفوا اتجاه ديال الملابطة. واش في اخبارك اخي المواطن، الا جيتي تقهويتي في شي كافين هنايا وشربتي غير قهوة عاد تحسب لك 90 درهم؟ في اخبارك اخي المواطن؟ وفي اخبارك الا بغيتي تشرب شي كاس د اتاي غيحسبوا لك ب50 درهم؟ في اخبارك؟ في اخبارك اخي المواطن الا دخلتي لشي حانوت في الاتجاه هذا وبغيتي تشري بيموات ولا شي عصر كتلقى مالك ما هي ومناولوها؟ في اخبارك اخي المواطن؟ كما كتشوفوا طنجة واعرة ولكن معيقين، معيقين ناحية المواد الغذائية كيبيعوها غالية بزاف. كما كتشوفوا. منظر واعر، كاينه الاوتيلات، كاينه بلاصة د المساريه، منظر واعر الصراحه، ولكن الغلا خاي الغلا. تشوف الخوت هاد الواد هذا ديال بوخرارو كيصفينا بحار. كنصحكم ملي تجيونا بحار ما تعوموش قدام الواد. كما كتشوفوا هاد الواد هذا كيصفينا بحار، وهاد الواد هذا موسخ فيه التلوث بزاف. يعني الواد الحار اللي كيهود من مدينة طنجه كامل كيصفينا بحار، وكنصحكم ما تعوموش قدام الواد. فيما جبرتي شي واد في مدينة طنجه ما تعومش حداه، الماء ديالو موسخ بزاف. كما كتشوفوا الخوت من هنايا هاد الاوطيلات، وهذا شوفوا الخوت هاد الاوطيلات اللي كتشوفوا دابا نتوما، هاد الاوطيلات كاملين عندهم la piscine ديالهم، كاينه بحار وكاينه la piscine. يعني مدينة طنجه كاملة دايرة ب la piscine، خصوصا هاد الايامات هادي كاينه la piscine ات بزاف. الا بغيتي تعوم في la piscine موجود، ولا بغيتي تعوم في البحر موجود. وانما انا كنقول لك ما تعومش البحر اللي حداه الواد، ما تعومش فيه. خلينا من اقليم طنجه، اقليم طنجه ماشي مشكل، كيكون الواد ديال الماء الشتا، بالحق الويدان اللي في وسط المدينة الماء ماشي مزيان، الواد ديال الحار كيصفي من البحر. كما كتشوفوا الخوت هاد البلايص هادو كاملين اوتيلات، الاوتيلات باقيين ما عامرين شي. ها نتوما كتشوفوا parking د الطوموبيلات راه ما كايناش. طنجه باقي فيها الاوتيلات رخاصين وخاويين، باقي ما دخل شي البراني. كما كتشوفوا الاوتيلات خاويين، اللي بغى يجي يتمتع مع راسو الجو واعر الصراحه. كما كتشوفوا ها البلاصة اللي متواجد فيها انا، هاد الشارع هذا كيدخلنا بلايا، الشارع هذا كيدي direct للبحر، بحر مالاباطا. الشارع الاوتيل ها هو قد شنو هو، شوف انكوري هاد الاوتيل هذا هو parking الطوموبيلات ما كايناش، كاينه جوج، اوتيل خاوي كامل. اللي بغى يحجز على الفندق ديالو يجي فحالو هنايا، مرحبا به. اوتيل ها نتوما كتشوفوا اخوت، هادي معهد عالي دولي السياحة طنجة، البلاصة هادي خاص بالسياحة طنجة، هي معهد عالي الدولي للسياحة بطنجة. هذا كما كتشوف ها قبلتو الاوتيل خاوي باقي دابا حاليا ما كاين حتى شي واحد. كما كتشوفوا هاد الشارع هذا كيدي direct للبحر، يعني الا كريتي من هنايا غتكون ما كاملاش شي 2 دقائق، انتينا في البحر. البحر كما كتشوفوها هو قدامنا، هاد الشارع هذا كيدي direct للبحر. هاد البلايص هادو كاملين عندهم la piscine ات ديالو، كما كتشوفوا كل اوتيل حداه la piscine ديالو. كوم واش الخوت واش la famille كلشي مزيان؟ كما جبرتوني كنتسارى في مدينة طنجة هي هادي. بالنسبة اللي كنقول انايا العروبية جاو هاد السيمانة هادي غتكون الدنيا عامرة، راه ماشي غير باش نضحك وصافي، راه ما كاين لا عنصرية ولا والو، ومرحبا بالجميع وكاملين ولاد باب الله وكاملين دراوش، والله يهدي ما خلق. كما كتشوفوا منظر واعر الخوت، كما كتشوفوا اليوم البحر بان لي عامر، اليوم كاينه الناس بزاف، البحر كيبان لي عامر بزاف بالناس. كما كتشوفوا اليوم الحاد الناس بزاف هاودتنا البحر، وبحر اليوم هايش على حسب كاين الريح، اليوم بحر هايش. كما كتشوفوا البحر اليوم كاين هايش بزاف الخوت، كما كتشوفوا الصراحة اليوم عامر مع الأسف. كما كتشوفوا بحر الغندوري طنجة وهذا اللهم بارك، فايض بمنادم صاحبي، دي عينك لا سيبتي لي برا تجي على الراس دمناد، دي عينك. اول نهار غيخرجوا فيه العباد بزاف هو هذا النهار هذا. الحجر الغندوري كامل ماشي هيدا. الحفيظ الله السلامه. كما كتشوفوا الا عمر بزاف الخوت. كما كتشوفوا اليوم عودنا البحر، اليوم الحد عودنا جبرنا عامر بزاف، كاينه الغاشي اليوم بزاف. اليوم الحد، اليوم النهار الاخراني في السيمانه. غدا الاثنين كلشي غيصبح خدام. كما كتشوفوا غدا الاثنين كلشي غيصبح خدام. تشوفوا الخوت بحر عامر بزاف. جينا هنا قلنا غنجبروا بحر خاوي، عامر بزاف بالناس، بحر هايج. الخوت المنطقة الغندوري هذه في الرياض في الغندوري الصراحة واعرة، منطقة كاملة خضراء الصيفية وكل شيء خضورية والشجار ومناظر واعرة الصراحة. طنجة زيانت، طنجة هاد الأيامات زيانت، وماشي هاد الأيامات، هاد الأعوام هادو الأخرانية زيانت فيهم طنجة. كما كتشوفوا طنجة رجعت واعرة، ولكن كاينة الغلا بزاف الخوت. كما كتشوفوا واحد البلاصة كيتريضوا فيها الدراري، يا هادي هاد البلاصة هادي كيجيو يتريضوا فيها الدراري، فيها musculation. كاينه هنايا musculation في هاد البلاصة هادي. كما كتشوفوا منظر واعر الصراحة في هاد الجهة. شوفوا الخوت دخلنا للغابه الغندوري، طنجه كاملة خضوريه، كاملة الطبيعة، مناطق كلها خضراء كاملة مزيانه، ولكن الماء مع الاسف ما كايناش الماء. بقينا مستعجبين في هاد الناس اصاحبي، حق الله. وجبتها من بلايا على رجلي، جبتها من بلايا على رجلي، غي يكونوا غير الماء كيتباعوا د العاينه ولا الماء في الزنقة، والله ما كاين الماء باش كيبيعوا لهم الماء من بقال. الا بغيتي الماء خصك تشريه من بقال، دي عينك كايناش الماء مرة. خوت دابا جبرتوني حدا كازينو. كما كتشوفوا الخوت، كتشوفوا هذا القصر الثقافة والفنون هذا. كما كتشوفوا الخوت غنقول لكم واحد الحاجة، جبتها من بلايا تن كازينو على رجلي، ما كاين الماء د العين كيتباعوا في الطريق، ما كاين كيخرجوا لهم هذيك البرامل ويعملوهم لهم في الطريق، ما كاينش الماء مرة. خصهم هاد الناس هادو خصهم تشري الماء، خصهم يبقاو يبيعوا الماء، والماء كيبيعوه بال doublage الثمن غالي. قرعه ليطرو د الماء كتباع ب10 دراهم، بزاف على هادشي. دي عينك غابة الغندوري هي هادي. واش الخوت واش la famille كلشي مزيان؟ جبرتوني مبحر في مالاباطا. كما كتشوفوا البحر اليوم عامر بالناس، كما كتشوفوا البحر عامر. ضربنا واحد التبحيره واعرة الصراحة، طلعت حتى المريسه فوقي والو، الدنيا الشرقي اليوم البحر بارد وكاين الشرقي. جبرتوني عملت واحد التبحيره دابا في مالاباطا، نتوما كتشوفوا الاجواء واعرة، ولكن الشرقي الجو بارد، البحر بارد الشرقي، ولكن برا الحرارة كما كتشوفوا. انا كنت كنبحر خوت واش la famille كلشي مزيان؟ جبرتوني guys وانا كنجبر واحد الجمل وقلت نتصور معاه. ها هو شوف الجمل تبارك الله قد شنو هو عندك، يعطني يا اخ تبارك الله. هاد الجمل هذا قد شنو هو تبارك الله ما شاء الله. شنو نركب فوق منه ولا يبان لي؟ جلس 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 باش نركب فوق منك. الجمل تبارك الله واعر guys اخاي، وانا كنجبرو كارعه دي عينك ما شاء الله. كنت guys مع الطريق وانا نجبر هاد عوه هادي.